وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو البارتي الثالثه، غادي نهضروا ان شاء الله على لا تيوري دو لا تيوري دو كونتينون، نظريه زحزحه القارات. لا ديريفي دي كونتينون، لا ديريفي دي كونتينون ولا زحزحه القارات. دونك هنايا la dérivée du continent est une théorie proposée au début du XXIXe siècle par le physicien météorologue Alfred Wegener pour tenter d'expliquer la similitude dans la tracée des côtes, par exemple de part et d'autre de l'Atlantique. هاد نظرية زحزحة القارات هي واحد النظرية اللي تم الطرح ديالها في بداية القرن العشرين، ça veut dire سنة 1900 par le physicien عن طريق le physicien météorologue Alfred Wegener، الفيزياء الألماني Alfred Wegener pour tenter d'exprimer la similitude dans la tracée des côtes، باش انه يقدر يفسر لنا كيفاش لا تراسي الباليومagnétisme ما بين باغ اكزومبل ما بين لافريك وما بين الامريك دي السود، ولا شنو ما بين لافريك والامريك دي السود، ديك لي ليميت ديالهم الحافات ديالهم مثلا الا قربناهم تلقاوهم، الا قربناهم تلقاوهم تيشكلوا واحد الكونتينون، واحد كونتينون واحد اللي من بعد غادي نعرفوا بلي راهما تيشكلوا واحد سميتو بونجي ديال فيجينير. par exemple l'exemple اللي عطاونا هنايا d'autres de l'Atlantique، تيهضروا لنا على الأطلنطيك اللي هنايا بحال هو داك نيت لافريك ولا امريك دو سود. لي بروف ديال ويغينير، اشنو اللي قال فيجينير، اشنو هما لي زارغيومون ديال فيجينير. اول ارغيومون اللي جا به فيجينير هو الباراليزم دي كوتي، هو اللي هضرنا نيت عليه في ليكزومبل اللي ساب. الباراليزم هما عندنا لي ليميت ديال هاد القارات، هذا هو الارغيومون الاول ديال فيجينير. مثلا الا قربنا ما بين الأطلنطيك لافريك الامريك دو سود وبين لافريك، قربنا ما بيناتهم راه غادي يشكل لينا قارة وحدة. parallélisme du ligne côtière entre l'Amérique du Sud et l'Afrique. Constatation de la météorologie de Wegener depuis 1903. هذا هو أول أرغيوم جا به فيجينير، تيقول لك بلي راه هنايا مثلا هنايا ما بين هنايا وهنايا، ما بين هنايا وهنايا كاين واحد التكامل بحال اللعبة ديال الشطرنج. هادي قربنا هادي لهنايا، هادي قربنا لهنايا، غادي يشكلو كونتينون واحد. هادو مع هادو جينا بلاند، الا جينا بلاند اللي كان هنايا جينا بها لصقنا هنا، غادي دير واحد التكامل مع لافريك، نفس الحاجة هادو مع هادو ومع هادو نفس الحاجة. دونك غادي نشوفو واحد الفيديو كيبين لينا كاع هادشي اللي قلت لكم. Ok, alors voici une vidéo qui vous... دونك كيف ما شفنا هاد لي كونتينون راه كانوا تيشكلوا واحد القارة وحدة اللي سموها لا بونجي ديال فيجينير، ومع لو طون بقاو هادوك كيتباعدو حتى وجدناهم على هاد الشكل الحالي. هذا هو لي بروف الاول ديال فيجينير. هذا مهم بزاف، يقدروا يطرحوا لكم السؤال في الامتحان يقول لكم عطونا لي زي بروف ديال ويغينير. هنا قلنا بلي لي بروف الاول ديال ويغينير هي الباراليزم دي كوت. فوالا نفس الحاجة هنايا عندنا لي كوت. الشكل الأول la reconstitution de Wegener montre que tous les masses continentales ont été réunies en un seul mégacontinent appelé la Pangée. هنايا تيقول لك راه الافتراضات ديال ويغينير كيبينوا بلي راه لا ماس كونتينونتال كانوا كيشكلوا لنا واحد السول كونتينون سميوه الميغا كونتينون اللي هو كيسميوه لا بونجي ديال ويغينير. باغ اكزومبل هنايا لي قارات هنايا الا شفنا قبل هنايا، الا قربنا ما بين هاد القارات هنايا كاملين هكا غادي ناخدو الشكل اللي كان هو الشكل ولا ستركتور بريميتيف هي اللي كانت هكا. هنايا لو بول انتاركتيك هنايا، وهنايا عندنا لو بول اركتيك،
هنا عندنا l'Amérique du Sud، هنا عندنا l'Afrique، l'Inde، l'Australie etc. هنايا لي بروف الثاني ديال فيغينير. اشنو كيقول لنا فيغينير عاوتاني باش انه ياكد على ديك الفرضيه ديالو؟ عندنا لي بروف الثاني هو الريبارتيسيون دو سيغتان fossés d'autres de part et d'autre de l'Atlantique. Sur les continents actuels, il existe des fossés de plantes et d'animaux terrestres datant de 240 à 260 millions d'années. هاد فيغينير لي بروف الثاني ديالو من بعد لي بروف ديال لي باراليليزم ديال لي كونتينون داز لي عطانا واحد لي بروف الثاني على دوطخ قال لك من بين دوطخ من بين هنايا l'Amérique du Sud والافريك لي كونتينون اكطويل اكزيستون كاينين شي فوسي، كاينين شي مستحدثات ديال نباتات وحيوانات كانوا كيعيشوا على السطح ديال هنايا او هنايا داطون عندهم واحد لاج ديال 240 حتى 260 مليون سنه. الا مشينا مثلا هنايا لامريك دو سود وهنايا لافريك، هنايا عندنا الفيجيتاسيون نفس الفيجيتاسيون. باغ اكزومبل هنايا عندنا الفيجيتاسيون كنلقاوها هنايا، كنلقاوها هنايا في لامريك دو سود، كنلقاوها في لوبول انتاركتيك، كنلقاوها في لافريك، كنلقاوها هنايا في لاند، وكنلقاوها هنايا في الاسترالي. هادو هما دي بلانت تيريست عندهم واحد داتيناهم دات لاج ديالهم هو 240 مليون سنه. لقاو لي فوسيل ديالهم في هاد 4 ديال القنايا، 1 2 3 4 الفوسيل ديالهم في هاد 5 ديال القارات. انا لقاوهم في الامريك، في الهند، في الاوروب، في الانتاركتيك وفي الاسترالي. ليكزامبل الثاني هو ديال واحد النوع ديال الحيوانات ديال الديناصورات هو لي ميزوسور. لقيناه هنايا في الامريك دو سود، الامريك، لافريك اكسيتيرا. هنايا عاوتاني واحد سميتو سماو ليستوسو، واحد النوع ديال الحيوانات اخر لي غيبتيل ديجا على الشكل ديال لي غيبتيل، عنده واحد لاج ديال 240 مليون سنه. لقاو هنايا في لافريك وفي الهند وفي الانتاركتيك اكسيتيرا. بالنسبه لهاد لي زارغيمون كامل تيقول لك فيغينير مثلا عندنا هاد لي غيبتيل، هاد الديناصور اللي كاينين هنا راه ما يمكنش مثلا في الاول كان التواجد ديالهم هو اول حاجه كان هنايا. هادو تيقول لك فيجينير راه ما يمكنش ليهم انه يقطعوا البحر باش انهم يعيشوا هنا. ولا بالنسبه لهاد النباتات كيفاش مثلا هاد النبته كاينه هنا وكيفاش كاينه هنايا، شكون اجاب هاد النبته لهنايا. دونك اشنو اللي قال فيغينير؟ دونك قال بلي راه هاد لي سميتو اللي كاينين هنايا هادو راه ما يمكنش ليهم انهم يقطعوا البحر يجيو لهنايا. وإلا افترضنا انهم كانوا هنايا دونك عاوتاني ما يمكنش ليهم يجيو يقطعوا هنايا. دونك افترض بلي راه هاد لي كونتينون راه كانوا كيشكلوا قاره وحده. هذا هو لي بروف الثاني ديال فيغينير. فوالا هنايا الشكل بريميتيف لي ستركتور بريميتيف هنايا كنا تشكلوا قاره وحده، وكانت التواجد ديالهم هما داك النوع ديال النباتات اللي هضرنا عليه، النوع ديال الديناصورات هنايا لي ريبتيل اللي هضرنا عليهم اكسيتيرا. Ces organismes n'avaient pas la capacité de traverser ces larges océans. تيقول لك هاد الكائنات الحيه ما عندهمش القدره انهم يجتازوا داك المحيط الاطلنطي. Donc on doit donc concevoir qu'autrefois tous ces continents n'en formant qu'un seul continent. كيقول لك بلي دونك لوجيكمون بالعقل الا شتي هادشي بالعقل دونك راه هاد الحيوانات ما يقدروش يقطعوا البحر كامل باش انهم يوصلوا للقاره الاخرى. دونك بالعقل راه هاد نقدروا نقولوا بلي راه لي كونتينون كانوا في واحد الوقيته مجموعين تيشكلوا قاره وحده اللي سموها البونجي ديال فيغينير. هذا هو لي بروف الثاني ديال فيغينير. غندوزو لي بروف الثالث. هاد لي بروف راه مهمين بزاف، تيتحطوا بزاف ديما تيتحطوا في الامتحانات. اتونسيون هاد لي بروف خصكم تضبطوهم مزيان. Donc, il dit que la distribution des espèces fossées est pour Wegener un argument préalable. Il cite par exemple un reptile de la Mésosaure dont on retrouve les traces au Brésil et en Afrique. Il dit que la distribution l'intishar les espèces de الحيوانات بالنسبة للفيغينير هو واحد الارغيومون préalable. Il cite par exemple تعطينا l'exemple ديال ديك الريبتيل، تعطينا اكزامبل ديال الريبتيل وديال الميزوسور. الميزوسور عندنا ديال الديناصورات ولا الريبتيل ديال التماسيح. دونك اون روتروف تيقول لك لقاو لي تراس ديالهم
في البرازيل وفي افريقيا. دونك راه ما يمكنش ليهم يجيو من افريقيا للبرازيل ولا من البرازيل لافريقيا. دونك راه ديك لي كونتينون راه كانوا تيشكلوا قاره واحده. هذا لي فوسيل لقاو عندهم واحد لاج ديال 280 مليون داني فوسيليوم ديستريبيي دو بار اي دوتر دو l'Atlantique. Certains fossiles de fougères واحد النوع ديال النباتات ديال لي فوجير سموه Glossopteri existe en Amérique du Sud et en Afrique. لقينا لي فوسيل ديالهم في الامريك دو سود ولقينا عاوتاني في الافريك ولقينا في لاند والاستراليا والانتاركتيك. دونك هاد النبته راه ما يمكنش لها دوز كاع هاد لي كونتينون باش تمشي تاش هاد القارات اللي كيبين بلي راه هاد لي كونتينون كاملين راه كانوا تيشكلوا واحد قاره وحده اللي هي لابونجي سموا عليها لابونجي دو فيغينر. l'argument الثالث ديال فيغينر هو لي تراس دونسيان غلاسياسيون. تلج لي غلاسياسيون في الكره الارضيه تقريبا عرفت واحد 4 حتى 5 ديال لي غلاسياسيون. هاد لي غلاسياسيون تخص ديال لي غلاسياسيون اللي تلقاهم حاليا في لوبول انتاركتيك في لو سود ديال افريك في جنوب افريقيا، تلقاهم في جنوب ديال امريكا الجنوبيه، تلقاهم في الاسترالي، تلقاهم في سميتو تلقاهم في الهند. دونك هاد لي تخص ديال الثلج منين جاو كيبينوا بلي في واحد الوقيته فاش كانوا هادو مجموعين الكره الارضيه كانت عرفت واحد لو غوفخواديسمون، الشيء اللي دال تشكل هاد لي كالوت غلاسيير. هنايا تقول لك certains portions du continent actuel contiennent des marques de glaciation. واحد المجموعه ديال لي كونتينو بحال هنايا ليكزومبل اللي عطاونا بحال ليكزومبل اللي عطاونا هنايا تيتكونوا تلقاو فيهم دي مارك دو غلاسياسيون. لي زاتراس ديال الغلاسياسيون عندهم ديال واحد لاج تيداتيو من 250 مليون سنه، indiquant que ces portions de continent ont été recouvertes par une calotte glaciaire. هاد لي كونتينون هاد لاكلاص اللي تواجد هنا كيبين بلي هاد لي كونتينون كانوا مغطين بواحد الكالوت غلاسيير. Il est improbable de trouver des glaciations sur des continents se trouvant dans la zone tropicale Afrique du Sud et Antigonique Véguiner. مثلا هنايا في هاد الافريك واحد الوقيته علاش لقينا الغلاسياسيون هنا في هاد الوقيته راه هاد الافريك راه كانت هنايا لتحت، كانت نازله هنايا لتحت، حيت راه امبوسيبل انهم في واحد لي زون تروبيكال كنعرفوا هنايا في هاد البلايص هنايا راه لا طومبيراتور درجه الحراره كبيره بزاف، دونك ما يمكنش يتشكل لينا الثلج. دونك اشنو اللي كنفترضوا بلي هادو راه كانوا كاملين مجموعين، ولكن ما كانوش هنايا، كانوا مجموعين جهه القطب الجنوبي. داكشي علاش تلقاو غلاسياسيون هنايا. هاد كامل هاد لي كونتينون كانوا مجموعين جهه القطب الجنوبي، داكشي علاش كنلقاو هنايا غلاسياسيون. حيت كيف قلت لكم هنايا ما يمكنش نلقاو غلاسياسيون حيت درجه الحراره مرتفعه هنايا. دونك هادو راه كانوا هنايا لتحت وكانوا مجموعين كاملين. فوالا هنايا الشيما كيمونطخ هنايا كانوا مجموعين في القطب الجنوبي. Le pôle sud était recouvert d'un calotte glaciaire et l'écoulement de la glace se faisait en périphérique de la calotte. هادو كاملين مجموعين في واحد الوقيته كان واحد الغوفخواديسمون. هاد القطب الجنوبي بقى تيمتد الامتداد ديالو جا حتى لهنايا، ومن بعد بقى عاوتاني طلع عاوتاني درجه الحراره بدات كتطلع، وعاوتاني هنايا بداو تيذوب الثلج تيذوب تنحصر هنايا في القطب، ولكن من بعد ما عادو انفصلوا. دونك l'argument الرابع ديال فيغينر هو le correspondant des structures géologiques. مثلا تلقاو الجبال هنايا، هاد الجبال المكونات اللي كاينين هنايا تلقاو نفس المكونات ديال الجبال اللي كاينين هنايا. concordance entre les structures géologiques à l'intérieur du continent, les boucliers datés de 2 giga-années, les 2 milliards années en Chine de montagne 450 à 650 مليون سنة. مثلا إلا هزينا هادي البوكليير غوينر البوكليير برازيليا، إلا قربنا هنايا ما بين هنا وهنا راه غادي نلقاو هاد السلاسل ديال الجبلية اللي كاينة هنايا والسلاسل الجبلية اللي كاينة هنايا راه هما كيتكاملوا بحال الا قلتي قربنا هادي وهادي تيوليو تيشكلوا لنا واحد السلسلة ديال الجبلية متكاملة. ليكزومبل عندنا هنايا، ليكزومبل الآخر هنايا إكسيتيرا. concordance entre chaînes de montagne، تكامل ما بين السلاسل الجبلية حتى هو تيشكل لنا واحد l'argument. concordance entre les boucliers structures géologiques. دونك هضرنا على 4 épreuves ديال فيغينر اللي هما لي بروف مهمين. هضرنا على الباراليليزم، هضرنا هنايا على هاد التكامل ديال الجبال هنايا concordance entre chaînes de montagne،
وهضرنا على دوطخ ارغيومون. دونك الفيديو الجاي غادي نكمل ان شاء الله. السلام عليكم.